لقينا هاد الشلال هنايا. شتوه خوت، قلت لكم انا متفائل بزاوية افران. شوفوا لي هاد المناظر هادو غير قبل ما نوصلوا لزاويه افران. عيشوا لي اللحظة هنا واحد شويه، شوفوا لي هاد الجمال الرباني، يا سلام يا سلام، روعه روعه، هادشي روعه، هادشي زوين بزاف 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 بزاف. دابا غنشدو طريقنا لزاويه افران. خوت، انا لو وصلت هنايا حدا الجامع كيف ما كتشوفوا هنايا، هنا فين كتحط طوموبيلتك، كاين واحد البلاصة اللور هنايا تحط فيها الطوموبيل ديالك صافي. كاين طلع هنايا، قالوا لي غنطلع معاك، طلع هنايا. المهم هادشي زوين كيف ما قلت لكم، متفائل بانه غيكون زوين كثار من هكا ان شاء الله. شي حاجة اللي زوينة زوينة هنايا. شوفوا معايا هنا شنو كاين. خوت، ما عرفتش منين ندوز على اليمين ولا على اليسار. تسولت لواحد العيالات قالوا لي غنطلع من هنا نيشان، باش الا جيتو نتوما تكونوا عارفين شنو كاين. احنا كنسهل عليكم مأمورية كاع ما تمحنوا ليا مع راسكم. دارني ظهري واحد شوية، عطيني الصداع هنايا، عطيني الصداع بزاف. وقيلا يمكن مع السوقان، وقيلا يا ربي السلام، ولكن فيها خير ماشي مشكل. المهم نبقاو طالعين من هنا، نشوفوا الشلال ونشوفوا الدنيا كي دايرة هنا ونبارطاجيو معكم. شوفوا لي المنظر كي داير. خوت، جيت من الطريقة هادي، طريقه طويلة نيت، ضربت الطريق نيت، راه ماشي باش ما تسحبوش نتوما الطريق دغيا غتوصل، واخا ما عرفتش راسي واش غنوصل شي حاجة ولا ما غنوصلش. المهم حنا غاديين تنشوفوا، انا باقي متبع الطريق، قال لك بقى تابع الطريق، راني تابع الطريق، تنشوفوا نتلاقاو مع هاد الشلال. خوت، كنت بديت كنفقد الامان، كيبان لي هادشي هنايا كيف ما كتشوفوا الماء. واحد الراجل هو لهيه قال لي خصك تطلع مع الطريق هادي هنا الفوق. انا كنت غنمشي مع هادي، كون كاع ما سولتو كنت غنمشي مع هادي هنايا. جاب الله سولتو قال لي طلع مع هادي الفوق، نطلعو حتى تما حتى الفوق، حيت كاينه الطريق. انا كيسحب لي زعما كي ما غيطلعش بزاف، ولكن راه كاين كيما كيقولوا كاين خير الله ديال الطريق. خليكم معايا تنشوفوا كيفاش تخرج هاد القضية. تخيلوا معايا الخوت، ما كاين حتى شي اشارة اللي توريك الشلال، يعني الناس كاملين كيجيو هنا على قبل الشلال. دابا انا طلعت من هنا، ها انتم كاين هاد الطريق وكاين هاد الطريق، يعني وحده غتمشي معاها الله اعلم. المهم نمشيو مع الطريق وديك الساعة نشوفوا البلان كي داير. خوت ما لقيت والو هنا، نتوما كتشوف هذا ضربنا الطريق، عرفتي شحال ديال الطريق ضربت هنايا، ما كاينش زعما كاين شي guide لتحت اللي غيطلع معاك يوريك هنايا ولا شي حاجة تبين لك انه هاد الشلال فين كاين. والو ما كاين حتى شي حاجة. انا طلعت حتى للقمه، هاي حتى للقمه. هذا نوريكم الشلال هنايا، زاوية إفران ما زاوية إفران، الشلال داكشي واعر، داكشي خطير، ما شفنا حتى شي حاجة. كيف ما قلت لكم بحال الفيديو اللي قلت لكم قبل هو اللي غنقول لكم دابا. وعند الناس ديال المسؤولين ديال هاد البلاصة هادي، عارف واحد البلاصة سياحية، منطقة سياحية، كيجيو الناس حتى لهنايا زاوية إفران على قبل الشلال. على الأقل غدير ليها العلامات باش تبين الناس اللي بغاو يطلعوا للشلال هاد الطريق منين. انا راه عارف كاين شلال هنا مية في مية كاين شلال، ولكن راه والو. كتسول شي واحد كيقول لك طلع نيشان، كتم طالع نيشان كتلقى واحد طريق كديك على اليمين، طريق كديك على اليسار. كتقلب زعما كاين في يوتيوب ولا هذا شي واحد اللي جا هنا، والو ما كيبارطاجيش معاك الطريق وداكشي، كيبارطاجي معاك حاجة وحده هي البلاصة. ملي كيوصل لهاديك البلاصة كيبارطاجي معاك شنو كاين تمايا، ولكن كيفاش توصل تما ما كيبارطاجيش معاك، ما يوريكش الطريق انت باش تمشي ليه. المهم خليكم معايا، انا نعاود نسول، نعاود ندير محاولة اخيرة. الا لقيت شي حاجة غنبارطاجيها معكم، ما لقيت والو راه غنقول لكم سير الفيديو هنا، خليكم معايا. خوت عاوتاني تلاقيت مع داك السيد اللي سولت قبيلة، قال لي رجع طلع. قلت له ودي راه مشيت حتى la fin ديالو، حتى الاخر ديالو، ياك سير بقى غادي، قال لك تتلقى الشلال. احنا غنعاودو نرجع عاوتاني، غنعاود نرجع، ما بغيتش نفقد الامان، باش حتى الا عرفت انا البلاصة فين كاينه نحاول نبارطاجي معكم نتوما، باش اللي جا ليها يكون عارف الطريق. ها نتوما الخوت الطريق هنا مسدودة، هذا درنا جهدنا وكثر من جهدنا كاع. نشوفوا واش كاين شي طريق من لهنا عاوتاني. كاين طريق لا والو هنا، هذا شوفوا هنا، ها نتوما حتى هنا طريق سادين الشام، مسدودة الطريق هنا. هذا لا عندنا ما نديرو، كاين حتى حاجة ما شتي كلشي بعينيكم. بتقاتلنا باش نوريكم الشلال هنا، ولكن ما لقيت والو. على ما اظن غننزل في حالاتي. المهم خليكم حتى الاخر وشوفوا شنو غيوقع. السلام عليكم. والو ما لقيت والو، والو. دخلت مع داك السلك اللي كاين تما ديال الحديد، ما لقيت والو، مسدود سادينو. لا والله لا سادينو، لا شتي داك السلك راه هو كيخصني ندخل مع تما، سادين تما الطريق. هنا دابا سادينو هنا؟ لا من هنا، من هنا لا، ولكن من اللي سادينو. هذا غير شي واحد اللي ساد شي حاجة ديالو صافي، الناس السكنة نتبعتها هو. سير حتى سير لي فين جاي. ما تخافش، ما تخافش. ها؟ حتى سير، حتى سير. كاين شي طريق من دوز من هنايا؟ كاين واحد الطريقة هي هنايا، تهبط غير تهبط شوية. هي واحد الطريقة راه طالعة دابا تما، غادي تخرج لهايا وغادي تمشي مع الجنب. صافي انا شفت تما، الله يرحم والديك. حتى لهاد وغادي نوريك انا من هنايا وغادي تطلع. صافي واخا. غادي تلقى la trace ديال من تيدوزو البهايم، تيدوزو البهايم بحال هكا، غادي يدوزو البهايم بحال هكا. بحال هكا، غير بحال هكا، غير واحد شوية صغير، غير بحال هكا. صافي انا نشوف تما، انا نشوف. السلام عليكم. كاين شي طريق للشلال من هنايا؟ من هنا؟ من هنايا. كاين جوج في الطريق من هنا والطريق من هنا. كاين شلال مطلوق شلال؟ لا، دابا تيسقيو الفوق. كيسقيو؟ ملي كيكونوا يسقيو ما كيطلقوش الشلال؟ دابا تيسقيو مع غرس حب الملوك. إذا ما كاين والو واقيلا. كاين العين الفوق وواحد الواد. ما عمرك طلعت وصلتي الفوق، لا؟ لا، بقيت دابا طالع من هنا من الفوق. لا، كان يطلع من هنا، من الطريق. من هادي دغيا نوصل دغيا. انا راه غادي تما نمشي. الا كنت غادي تما نمشيو انا وياك. انا قبيلة مشيت مع هادي. هادي. من هنا. قبيلة جيت من ليه. كاينه الترعه تما مش فيها. ها؟ تكون عامرة. تكون عامرة الدنيا في الصيف. الواد هي كنتلقى كلشي مخيم. تلقاش ناس كيخيموا الناس هنا؟ كلشي تيمشي نهار السبت واحد. كيطلقوهم. السبت واحد. دابا سادين الشلال. تيجيو البراني تيطلقوا. دابا سادين الشلال كيف ما قال لي السيد، كيف ما شفتوا هنايا قال لك كيسقيو. واش كيسقيو؟ كيسقيو حب الملوك. كيسقيو الغرس حب الملوك. هما دابا سادين الشلال هنايا. واو بوب بوب. لقينا هاد الشلال هنايا، شتو لقينا في الطريق ديال الرجوع ديالنا. وهذا خوت انا يلاه تحركت عييت بزاف صافي. المهم بارطاجيت معكم تما داك الشلال اللي كاين، والشلال الاخر قال لك حابسينو كيطلقوه غير السبت والحد. دابا انا غادي لواحد المدينة اللي بعيدة على هنا بزاف، عندي بزاف ديال الطريق. المهم ما نقدر نبارطاجي شي حاجة اخرى اليوم. المهم كنتمنى ما عرفتش. المهم الفيديو ديال اليوم ما غيكونش داكشي كيف ما بغيت انايا، من غير امغاس تكون عجباتكم. المهم الفيديو ديال اليوم ما يقدر ما يكونش كيما بغيتو انا، ولكن انا نتوما كم عارفيني ما كنبارطاجيش غير الحاجة الزوينة، خصني نبارطاجي الحاجة الزوينة والحاجة الخايبة، نبارطاجي معكم كلشي كيف ما جات كنبارطاجيها. زاوية افران فيها شي بلايص اللي زوينين، فيها شي بلايص اللي زوينين انا ما عرفتهمش، ما كاينش اللي يوريك الطريق، ما كاين حتى شي حاجة. هذاك الشيء علاش ما لقيتش كيفاش نمشي ليهم. الشلال راك شو كيدير. المهم زاوية افران هي هذه، بارطاجيت معكم داكشي اللي قديت عليه. صافي. المهم كان شي كنتمنى النداء هذا للناس ديال زاوية افران يحاولوا في الشلال يديروا واحد الاشارات باش الناس اللي طالع الشلال يعرف، حيت اي واحد كيجي هنا لزاويه افران كيجي على قبل الشلال، يعني باش ملي يجي الشلال تبانوا ليه ديك الاشارات يبقى متبعهم، ما يعرف راسو فين غادي، باش يبقى غادي بنادم غادي ما عارفش راسو حتى فين غادي. المهم هادشي اللي كاين. شكرا لكم بزاف الناس اللي كيشوفوا الفيديو حتى لاخر لحظة، كتبوا لي في les commentaires، كتبوا لي باللي راه حنا معاك حتى لاخر لحظة. وبغي نقول لكم شكرا بزاف بزاف بزاف، تهلاو في راسكم ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.